ابو راضي تفضل. ابو راضي مراجع، ابو راضي تفضل. العفو، سمع ثقيل بويا، كتبهم على كيفكم، جواز المريض. على كيفكم يا، على كيفكم يا حجي، حياك الله حجي. نيتها بيك. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. دكتور، اتاملك وجهتك دكتور. حياك الله، اهلا وسهلا بك. الاسم حجي؟ انا؟ اي اسمك حجي. انا فهد. فهد ابو راضي. فهد ابو راضي. ابن حج ابو عزيز، شارع الحسينية. وين تسكن؟ وين تسكن؟ هور السعد. هور السعد. يوم صراحة هذا الواحد يصدح بالسيارات. حياك الله، حياك الله. اي حجي. شنو بيك حجي؟ حجي والله يا دكتور لك ذيك صار كل شيء. ان شاء الله، ان شاء الله. مغوص ومعدتي هاي مشي هاي. والله تعال تعال يمي حجي، تعال يمي، تعال يمي والله. شجع قوة حجي؟ الريال. الريال. الريال مو طايح، حاط لي وحده بالساعة. الريال. اي هاي المرض الريال، شجع الريال. انا برشلوني خسرون دكتور، وين اروح؟ ان شاء الله، ان شاء الله اكتب لك علاج ان شاء الله فعال، مدة اسبوع ان شاء الله تطيب. مو اعطيك وحده من بناتي؟ رحم الله والديك حجي. دكتور تفضل، اكو مراجعين هواي. اكتب لك شامبو الاصلي ابو 2000. هذه اي بك، هذا الاصلي. دكتور هذا ورا لك. هسه هذا علاج، هسه اكمل لك اقول لك شلون استعماله. شربت لبنان الاصلي هذا، احنا دوانا كله الاصلي. اي ليش جيتكم دكتور؟ عرفت الوالد الشطه الاصلية. دكتور 12 داعي في التسلية الام طلعت تم لعبت. ان شاء الله، ان شاء الله من الطيب ان شاء الله. رحمه على والديك. وزيت ابو 2500 الاصلي. هذا الزيت. هذا الزيت؟ اي. دكتور هذا وحفاضات نسائية. دكتور هاي شيء راح عند الاخير؟ لا ان شاء الله، ان شاء الله تحملها ان شاء الله. وتيبه بال 500 الاصلي. هذا التيب. هذا التيب. قلت لك كابتن، انا لما تشوف الطوبه خربتني. انت كابتن، انت بعد الطوبه خربتني. هسه اشرح لك على الدواء. اشرح لي. هذا الزيت والشامبو والشربت والشطه. الشطه شو حفظ لك دكتور؟ تخبطهن كلهن بتنكه. انا اخو جاسم. اي وذب عليهن ملح. وتشمرهم بالشارع. ولا انه بتاع.